من التشريعات الاقتصادية المذهلة التي لم أتوقع بتطبيقها سنكتشف أسرار عظيمة في مصلحة المجتمعات والأفراد. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. هذه الآية سبحان الله جعلتني أتفكر وأبحث أكثر في أثر الزكاة على المجتمعات والأفراد. هل تعلم أنه لو أخرج كل المسلمين زكاة أموالهم لقلت معدلات البطالة والفقر؟ هل تعلم أن هناك اقتصادي سويدي غير مسلم يطالب دول أوروبية بفرض ضريبة مثل الزكاة لمصلحة بلادهم؟ الزكاة ليست عقاب لنا، بل هي لمصلحة الغني ولمصلحة الفقير. هذا التشريع يستحق منا التفكر. ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. زيارتنا اليوم كانت لمؤسسات خيرية إسلامية وغير إسلامية، عربية وغير عربية، حتى نتعرف أكثر على الزكاة. الزكاة تحفيز للمال كي يتحرك بأفضل صورة فيربح صاحبه أفضل ربح، ثم بعد ذلك تأتي مصلحة الفقير بطبيعة الحال. فالزكاة هي مال مخصوص بشروط مخصوصة لأناس مخصوصين، يعني مو أي مسلم يدفع الزكاة، فقط من تطبق عليه الشروط، ولا تعطى الزكاة إلا من تطبق عليه الشروط أيضاً. Importance of zakah as something, of course this is from Allah subhanahu wa ta'ala, but the importance in changing and transforming the lives of people is between life and death. أول الرابحين بإخراج الزكاة هو صاحب المال نفسه، لأن الزكاة أصبحت بالنسبة له كمستشار مجاني يقول له انتبه، ما دام الزكاة زادت عليك معناها أنك عطلت مقدارا أعلى من الأموال في السنة الماضية. نعم، الله سبحانه وتعالى يأمرنا بدفع الزكاة، ولكن بنفس الوقت الله سبحانه وتعالى وعدنا أن يغفر لنا ذنوبنا وينمي أموالنا، فيقول عز وجل: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. I think zakat is fascinating. It's fascinating for all sorts of reasons. It's fascinating because it's so big. So one of the studies of how much does this is paid in zakat, anything between $200 billion and $1 trillion a year. And $1 trillion a year is 7 times the volume of the global aid budget. So you've got this enormous charitable philanthropic money, which is really interesting. It's interesting because it's a wealth tax, so it's 2.5% of your wealth, whereas the Christian tradition is a income tax. حتى نتأكد من أثر الزكاة في القضاء على الفقر، تعالوا معي نحسب زكاة ثري واحد من المسلمين. تبلغ ثروته 18 مليار دولار. لو أخرج زكاته لمدة سنة واحدة تكون زكاته 2.5% كزكاة، تصبح 450 مليون دولار في السنة زكاته. لو أعطى لكل فقير 3000 دولار راح يستفيد منها 150 ألف فقير. هذا الثري الواحد لو أخرج زكاته لمدة 10 سنوات راح يستفيد من زكاته 1,500,000 فقير، وهذه زكاة ثري واحد من المسلمين، فما بالكم لو أخرج كل أغنياء المسلمين زكاة أموالهم. دكتور، ما هي الحاجة للزكاة؟ هل هناك نسبة كبيرة من الفقر في العالم حتى نحتاج إلى الزكاة؟ يعني آخر إحصائيات أن تجاوزوا المليار نسمة اللي يعيشون تحت خط الفقر. مليار؟ أكثر من مليار نسمة اللي يعيشون تحت خط الفقر. 300 مليون طفل لا يجدون فرصة للتعليم سواء في أفريقيا أو في آسيا. For example, in Yemen, we know that there are 28 million people as a population, but 21 million people in need. This is 70% of the population do not have any, are in extreme need. The same in Syria and many other places. And now there is enough wealth in the world that we can just get rid of poverty quite easily if people are willing to make the changes needed. Zakah, it's been calculated. There's a report by a lady called Chloe Sturck, and she did a report in 2015. It was called An Act of Faith, Zakah and Humanitarian Financing.
And she said that when they looked at the research that they'd done at how much collected in zakah from all the institutions globally, they said it could be between between the tens of billions to $100 billion of which is required. And zakah has the potential to change and transform the whole world if it is corrected in the right way and people give it in the right way. الزكاة مثل ما تجب على الفرد فهي تجب على المؤسسات والشركات والصناديق الاستثمارية للدول. احنا حسبنا صندوق استثماري لدولة مسلمة واحدة يبلغ مقدار هذا الصندوق الاستثماري 600 مليار دولار. لو حسبنا 2.5% زكاة هذا الصندوق يصبح 15 مليار دولار. لو أعطينا لكل فقير 3000 دولار راح يستفيد من هذا الصندوق زكاته 5 مليون فقير في العالم. هذا الصندوق السيادي لهذه الدولة لو أخرج زكاته لمدة 10 سنوات راح يستفيد من هذه الزكاة 50 مليون فقير. وهذا صندوق سيادي استثماري واحد لدولة مسلمة واحدة. تنالوا منه إيمانا. خلينا نبسط فكرة الزكاة بالدوائر الست. دائرتان فوق تجب زكاتهما النقد وعروض التجارة، ودوائر 4 تحت لا زكاة فيها وهي الأصول المؤجرة والأصول الاستثمارية وكذلك المستهلكات بالإضافة إلى الديون لك أو عليك. شيخ تبارك الرحمن، عدد المسلمين في بريطانيا والجالية المسلمة كبيرة جدا، هل تجد لهم تفاعل في دفع الزكاة؟ We see, mashallah, there are some estimates that approximately 300 million pounds is spent every year in zakah by the British Muslim community. And we've had lots of things. For example, another report shows the Charity Commission, which is one of the legal bodies in the UK. They say that the Muslims are the most generous religious group in the whole of UK. They give about approximately 100 million pounds. But definitely there is a push and there is definitely optimism from the people to give zakah. Of course, not everyone gives it, and we notice some people, mashallah, they're doing very wealthy and they're not giving it, maybe because they're not practicing or not. الثنتين فوق تجب الزكاة فيهم، والأربع تحت لا زكاة فيها. الثنتين فوق النقد، فكل الأموال النقدية التي عندي سواء من العملة المحلية أو الأجنبية في حسابي البنكي في داخل البلد أو خارج البلد، كل نقد بما فيها سبائك الذهب والفضة وهو متجاوز للنصاب أكثر من 85 جرام من الذهب الخالص وكان ملكه تام وحال عليه سنة كاملة، فهذا هو الذي تجب زكاته. الدائرة الثانية هي دائرة التجارة. هذه البضاعة المعدة للبيع وهي في سوق العرض والطلب لمدة عام هي التي تلحقها زكاة. إذن الزكاة تنحصر في هاتين الدائرتين فقط. في الأسفل حتأتينا الأربع دوائر لا زكاة فيها. الدائرة الأولى هي الأموال المؤجرة. العقار كقيمة سوقية لا زكاة فيه، كأصل لا زكاة فيه. الزكاة تجب في الإيرادات المحصلة من العقار اللي هي الأجرة، والأجرة ستدخل ضمنا وتلقائيا مع النقدية سواء في البنك أو عندي. أمر آخر وهو عمليات الاستثمار، صناديق الاستثمار، المحافظ الاستثمارية كذلك، صكوك الاستثمار كذلك، ودائع الاستثمار في البنوك كذلك، فلا زكاة فيها علي وإنما تنتقل الزكاة على الشخص الآخر. رقم 3، كل ما تستهلكه لشخصك الكريم ولأسرتك ويعني لمن تعول فلا زكاة فيه، فبيتك وسيارتك واللابتوب والثياب والأجهزة الكهربائية كلها من المستهلكات التي لا زكاة فيها على الفرد. الدائرة الرابعة والأخيرة الديون، وهذه قاعدة، الديون كلها لك أو عليك لا زكاة فيها أبدا، كلها تطلع برا. من المشاريع التنموية الخاصة في الزكاة اللي عجبتني وشدتني فعلا هو مشروع أغنوهم عن السؤال في جمعية العون المباشر. شيخ عبد الله، شنو هذا المشروع الرائع أغنوهم؟ طبعا الفكرة هي أن ما نعطي الفقير الفلوس ونقول له تصرف فيها، ولا نعطي المساعدات بحيث أنه يكون دائما محتاج المساعدة هذه، وإنما الهدف أن نرفع مستواه وننقله من اليد السفلى لليد العليا، نخليه هو المعطي.
واخليه هو اللي يزكي بدل ما ياخذ. بدال ما ياخذ ويعتمد يكون اعتمادي على غيره. The main role of charity is not directly to end that poverty. They encourage innovation, they try out new approaches, new methods of helping poor people get into markets. دكتور، وهل لمستوا الأثر من هذه المشاريع؟ طبعا ما اقدر ازكي نفسي ولا بغينا ان احنا نزكي انفسنا ونقول احنا سوينا، فيبنى جهه خارجيه تقيم اثر هذه المشاريع. كمثال في تونس لما دخلت الشركه وراحت الاسر اللي استفادت من المشاريع، اكتشفنا ان 65% من الاسر اللي اعطيناها هذه المشاريع انتقلت من اليد السفلى لليد العليا، بل بدات تزكي بعد سنه ونص من بدايه المشروع. دكتور عبد الله، احنا ودنا نكون عمليين في برنامج فسيرو، ودنا نتبنى معاكم حاله في جمعيه العون المباشر وندرس هذه الحاله لمده سنه، ايش حصل معاها من اثر الزكاه، اذا تسمحوا لنا. باذن الله نختارها مع بعض. باذن الله. بس حقيقة كان حسيت بمشكلة كان بالنسبة لي كبيرة جدا، إنه 8 أفراد في غرفة واحدة وداخل روضة وداخل مدرسة. المشروع يلائم ويناسب الشخص الذي تم اختياره، وهو مشروع عبارة عن بنشر متكامل لخدمة السيارات لسائق السيارات. شغلة ثابتة، والشغلة الثابتة تختلف من شنو؟ من شغلة كل ما يوم شنو؟ ساكن رزق، يعني تبقى شغلتك ثابتة عندك بنشر عندك حكاية زي دي إن شاء الله. هذا المشروع بمختلف المعدات والمكونات لهذا المشروع سيعين هذه الأسرة في إيجاد فرص أو فرصة عيش وكسب. إن شاء الله بعد ما مركت من هنا بعين أولادي في شنو في مدارسنا، حالاتي الخاصة أو ظروفي شنو، السبحة دي كلها شنو أقدر أعمل عليك. زي ما عنوان اللوحة دي إنه شنو يغنون عن السؤال، وفعلا يعني حقيقة ما كلام سهل، الإنسان ما يقدر شنو يزال طوال. صعب الزمن عليه إنه الإنسان يفوز بها يعني زي أنا بعتبر نفسي سعيد. سبحان الله، بعض المعارضين لقانون الزكاة وتشريع الزكاة في الغرب هم نفسهم اللي قاعدين يتكلمون يدفعون ضرائب في دولهم، ولا توجد دولة في العالم تصل ضريبتها 2.5%. في بعض الدول تصل ضريبتهم إلى 30%، أنت مأمور تدفعها كل سنة. زرنا دائرة الضريبة في ستوكهولم عاصمة السويد لنعمل مقارنة بسيطة بين الزكاة والضريبة التي يلتزم بها أغلب مواطني دول أوروبا. ما هي المعايير والضوابط في احتساب الضريبة هنا في السويد؟ The Swedish tax system is formed on the principle that a person who has a lot and earns a lot also can contribute a lot to be able to care for healthcare, education, roads, libraries, everything. This should be arranged in a much better way, and with the taxation system I have proposed and sent to almost all people in the parliament and to the government and so on. Just pay according to how much money you have, not how much you earn. You could earn a lot of money and you could use it, but just having the money, that amount will be taxed. There's a famous economist called Thomas Piketty, a French economist, who proposed a global wealth tax and said, you know, people are accumulating so much wealth that we have to have a way of redistributing that. And I wrote a piece saying, you do realize that's already happening in a quarter of the world, and it's called zakat, right? We have a global wealth tax. So I think there's a lot we could learn from zakat. من خلال تجربتك، هل التبرع شيء جميل؟ هل وجدت له أثر في حياتك وحياة الآخرين؟ I think this is a really interesting question. So there's been some research which tried with groups and said, with one group they said, this is your moral duty. You know, this is, you should give aid. What do you think about aid? And the other one said, if you give aid, it is in Britain's national interest. There'll be more trade, more stability. People in the moral group actually supported aid more than the people who were sold on the British national interest. سبحان الله، الزكاة تربي الإنسان كل سنة عندما يخرج هذه الأموال، تربيه وتكسب صفات حميدة وجميلة يتمناها كل إنسان. تربيه على السخاء، العطاء، سلامة القلب، مساعدة الناس والمحتاجين، الإحساس بالآخرين، وهذا سبحان الله
هو الجميل في هذا التشريع، تشريع الزكاة. كم يهتدي الحيران فيه والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم حياتنا إلا به. لماذا لا ندفع الزكاة والمال مال الله ونحن مستخلفين فيه؟ وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. في يوم من الأيام النبي صلى الله عليه وآله وسلم قرأ ألهاكم التكاثر، فقال يقول ابن آدم مالي مالي، فيقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهل لك يا ابن آدم من مالك إلا ما أكلت فأفنيت، وما لبست فأبليت، وما تصدقت فأبقيت. فالصدقة هي التي سوف تبقى لك يوم القيامة، وأما باقي أموالك كلها سوف تزول. يقول الله سبحانه وتعالى ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا صادقا برهانا، أنت الحقيقة لا الظنون تعالى، من بالحقيقة أنزل القرآن. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. أنا ما بيشعر أن هذا البرنامج هو برنامجي، هذا البرنامج هو برنامجكم. كل واحد فيكم ينوي من الآن أن يكون داعية لله سبحانه وتعالى ولو بآية. ارسل رسالة أو صورة أو فيديو، وأنا بإذن الله راح انشر لكم كل هذه المقاطع اللي تكون مناسبة لعظمة هذا الكون، وأنها تكون تتكلم عن حكمة التشريع الإسلامي. ارسل الآن إلى موقع نون ولا تتردد.